الناس اللي كيعانيو من البرودة ومن نقص فيتامين دي، اليوم جبت لكم الحل النهائي. في مده اسبوع غادي ترتاحوا وبمكونات بسيطة جدا. المهم ما نطولش عليكم، ندوز للمكونات. عندنا زلافه ديال الكرموس، وعندنا الجلجلان بلدي، وعندنا زريعه الكتان. كنجيبوا الكرموس وكنحلوه وكنديروا فيه شوية ديال الجلجلان ونزيدوا له شوية ديال زريعه الكتان. وبالنسبة للمكونات ديالنا يكونوا خضر ما نحمروهمش، ونستمروا حتى نساليو الكمية ديالنا كاملة. ونجيبوا قرعه ونديروا فيها الكرموس ونغطيوها بالزيت البلدية ونخليوها مده 24 ساعة، ونبقاو ناكلو جوج حبات كل صباح على الريق. وضروري من الصبر والاستمرارية باش توصلوا للنتيجة اللي بغيتو نتوما. واللي ما تبعش هاد الوصفة راه ديما يبقى يعاني من هاد المشكلات. المهم الاخوان، اللي بغى يدير النية ويتبع الوصفة بالطريقة الصحيحة ان شاء الله تكون نتيجة، والله يشافي الجميع. المهم ما تنساوش تبارطاجيو هاد الوصفة مع الناس اللي كيعانيو من هاد المشكل هذا باش حتى هما يستافدوا وانتم ديو الرحمة ديال الوالدين. واخر حاجة، ما تنساش تخلي j'adore وتابونا اذا كنتي جديد للمزيد من الوصفات.